مش رح خلي حدا يجيب سيرتها بالعاطل. بالحلقة الجاية حضرتها غلطت، خليها وحدها تتحمل مسؤولية غلطتها. غلطة كلفتها كتير. اللي صار فيها كان بسببك انت. شو إله عين يطلع يقول انا فاشلة وحيوانة؟ قبلت اخسر كل شيء لحتى اكون معه، ما اخسر وين وما سأل عني. بوس ايدك سامح. سكر تمك. أحداث وتطورات كتيرة. اخذ لها حق علنا قدام كل الناس. ما بيطلع معك بالبرنامج، ما بتطلعيه. حلو الغرام. لو قد ما بحبه ما رح ارجع له. هالأربعة 9:30 المساء على MTV. شو؟ أكس عليه؟ أكس. ولو له جار، معقول إنك بتأكس. XXL ready for party. حبيبي امتى؟